عرسك مبارك يا علاوي العزيز، ويا رب بس فرح تلقاها كل ايامك. يا رب اشوفك كل سنة هيك سعيد، يا رب اشوفك كل سنة هيك سعيد، وندعي ربنا يحقق لنا احلامك. اجيت بزفتك ما شالت فرحة القاع، لان منتظر عرسك يا غالي سنين. مو جاية تغارب جيناك احنا اليوم علاوي، مو جاية تغارب جيناك احنا اليوم، ولا غالي انت علينا وديت مديونين. غالي غالي انت علينا وديت مديونين. اجت الناس تسأل ابو سيوف، اجت الناس تسأل الفرح هذا منين. هذا عرسك يا علاوي، هذا عرسك يا علاوي يا زين يا ابن الزين. روح روح يلا ابتعد من الله لا وياك، ولك عاد وداعت امك والله ما تهمني. عمور تقول للناس هو الراد الفراق، بس انا ايش تقول له من عفتني. باكر باكر من يسألك روحك وقلبك كان، شو تقول له؟ نعم لو راح تنكرني. بنيت امالي كلها اليوم ملقاك، حسبت من اشوفك راح تحضرني. يقول يا المصور بنيت امالي كلها اليوم ملقاك، حسبت ان اشوفك راح تحضني. لكن شفتك، لكن شفتك ويا غيرك مال عين بعين، وتقول لي انتبه لا غلط تفهمني. لكن شفتك ويا غيرك مال عين بعين، وتقول لي انتبه لا غلط تفهمني. فهمني الغلط شلون شكله يصير، واذا غلطان من يمك تفهمني. خنتني خنتني هاي دنيا الكاتب الله يصير، بس يم الخنتني راح تذكرني. علاوة راح تقول له حملي وبيا ميت شوق، راح تقول له عفته وهو رايدني. لا راح تقول له خاين ما عنده وفاء، بالذات بعت عمري على موته وتالي ذني. علي تقول خاين انت لا معصوم، اصبر خل اذكرك يا اللي بعتني، اذكرك بالمشابك بالحضن بالبوسات، وانت بحضن غيره بظهره تطعني. اذكرك بالمشابك بالحضن بالبوسات، وانت بحضن غيره بظهره تطعني. اذكرك من مشيت مغمض وياك وانت تقول غير الوحدة عايفني. اذكرك من قلت لك ابو محمد انا احبك موت، وانت تقول لي الله عليك صارحني. صفاوي اخي العريس كنت تطوش من توقف ويا الناس ما يفهمون حكيك وانا فهمه، يعيرون الشماتة عافك وراح، اقولهم راح يرجع وانا علمه. اندمك والله ندمك الا بجيك يجي ويبوس ايده حتى رحمه. مرك انا ضقت شبعت منه هواي. الله يا ابو سيف الله، ولك مرك انا ضقت شبعت منه هواي، وبعد ما عندي شهية ضوك حلوة. تجي لحظات افكر ابتعد وانساك، بس شنو ذنب عيوني تعمل بيها رسمك، بس شنو ذنب عيوني تعمل بيها رسمك. وتحياتي للعريس ويا رب حياة زوجية سعيدة. السلام عليكم.